معلمه اسبانية اكثر من 140 عام وهي باقا كتبنى، لدرجة سموها الكنيسة التي لا تنتهي. مرحبا بكم كاملين في برشلونه. برشلونه وحده من المدن اللي كلشي كيبغي يجي لها على ود ال vibe الواعر ديالها والمناظر اللي فيها، بحال واحد ال parc اللي شفت منه المدينة كاملة من الفوق، وحتى les vols ليها اللي كيكونوا رخاص. الا كنتو تعرفوا تقلبوا على تيساع تقدروا تلقاو aller-retour ما بين 300 حتى 600 درهم. انا كيف ما عرفتو كنت خديتو على ود البارسا وفي وقت قصير، داكشي علاش كان غالي. ما تخيلوهاش غالي بزاف حيت aller-retour ما فاتش ليا 2000 درهم. والمبات الصراحة غالبا كناخذ hostel، chambre فيها ناموسيه ديالك مع بزاف ديال الناس اخرين، وبلاكار بسوارتك فين تحط الحوايج. وباش نقربكم اكثر لل style ديال برشلونه او لا اسبانيا عامة، دايرة بحال طنجه، بزاف ديال العقابي. حاجة اخرى اللي عجبتني في برشلونه هو البحر ديالها، حيت كنت لقيت في واحد l'application ومشيت لعبت كره مع واحد الصبليونيين تما. واصل مع الطار. احرجني احرجني. المشكل الاول لعبت رجلي ضراني، والمشكل الثاني مشكل اللغة وال communication، ما تفهموا ما تعرف تقول ليه passer ما والو. ندوزو دابا النهار اللي مشيت فيه للساغرادا فاميليا، من اجمل المعالم اللي كاينين في اسبانيا كاملة، وهي كنيسة اللي صممها انطونيو غاودي واللي بدا البني ديالها في 1882، اكثر من 140 عام. والسبب هو التعقيد في التفاصيل ديالها والتمويل ديال البني اللي كيعتمد بشكل كبير على التبرعات والفلوس اللي كتدخل من السياحة ديالها، حيت تقدر تشد الصف طويل باش تطلع للبرج الفوق. الحاجة اللي ما درتهاش. المهم ضربنا دوره خفيفة، ما تنساوش تابوناو، تهلاو.